تأمل بعودة التيار الصدري؟ هم الناس اشتغلوا ويانا ايام الداخلية شغل حلو. شغل حلو ايام الداخلية، شغل حلو، ما انسى اني. شنو هو الشغل الحلو؟ اي انا احكي حكاية ما اشرح. المشاهد هو راح على ضحكتك هاي هو بعد يقرر.